السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن الكونتكست فاريبلز في الباور ابس. عرفنا قبل كده الجلوبال فاريبلز، وفي الفيديو ده هنتعرف على الكونتكست فاريبلز. امتى اقدر استخدم الكونتكست فاريبلز؟ بستخدم الكونتكست فاريبلز لو كان السكوب بتاع الشغل بتاعي على مستوى السكرين، مجرد ان انا عايز الفاريبل بتاعي يشيل قيمة موجودة في السكرين دي ومش هستخدمه في اي سكرين تانية في الاب، يبقى السكوب بتاع الكونتكست فاريبلز عندي هو السكرين. كمان الكونتكست فاريبلز هو احسن فاريبلز اقدر استخدمه علشان اباس بارامترز السكرين تانية. بستخدمه في باسنج بارامترز من خلال فانكشن النافيجيت، وبيكون نفس فكرة الباسنج البارامترز اللي بنعمل لها باس للميثودز في البروجرامينج لانجويج العادية. اول ما يجي في ذهننا ان انا عاوز اباس بارامتر من السكرين ده لسكرين تانية، فانا هستخدم الكونتكست فاريبلز. يبقى ده الجزء الثاني من الفاريبلز في الباور ابس، وهو الكونتكست فاريبلز. دي السكرين بتاعتي اللي انا هستخدم فيها الكونتكست فاريبل. ازاي اكريت الكونتكست فاريبل؟ بستخدم فانكشن اسمها ابديت كونتكست. هاجي في المكان اللي انا عايز اكريت فيه الكونتكست فاريبل او البروبرتي بتاعتي. هنا على سبيل المثال هستخدم الاون سيلكت بروبرتي، هقول له ابديت كونتكست، دي اسم الفانكشن، وبعدين هفتح الكيرلي بريسز دي واقول له اسم الكونتكست فاريبل بتاعي اللي انا عاوزه، مثلا على سبيل المثال كونتكست فاريبل 1، وبعدين نقطتين فوق بعض واديله القيمه بتاعته اللي هي مثلا هنا القيمه اللي هيدخلها اليوزر في التكست انبوت نمبر 2. ده انا عاملاه هنا من نوع نمبر. خلاص هقفل الكيرلي بريسز وهقفل القوس بتاعي كده. عملت كريت للكونتكست فاريبل بتاع الابديت كونتكست علشان اعرضه. مثلا هنا في الليبل ده مجرد ان انا اكتب اسم الكونتكست فاريبل بتاعي ظهر على طول. هنران الاب، ولو كتبت هنا مثلا 1 وعملت التوتال اهو ظهر لي هنا في الليبل بتاعي. طبعا احنا مش بنستخدمه عشان ان انا انقل قيمه منه في ليبل او كده، مثلا بستخدمه ان انا هعمل بيه اوبريشن معينه، هعمل كونكاتينيت ما بينه وما بين حاجه تانية. تعالوا نخلي الكونتكست فاريبل ده يعمل لي السمشن. كل ما اليوزر يضغط على التوتال هنا هياخد الرقم اللي موجود في التكست بوكس ده ويضيفه على الرقم اللي موجود قبل كده في الكونتكست فاريبل. طبعا هيبقى مش هنعمل كده. الكرييشن بتاعه هيبقى ابديت كونتكست عادي، اسم الكونتكست فاريبل بتاعي نقطتين فوق بعض، وبعدين الايكويشن بتاعتي اللي هي اسم الكونتكست فاريبل بلس التكست input to text curly braces واقفل الاقواس كده. كل اليوزر ما يضغط على البطن توتال هياخد الرقم اللي موجود هنا ويعمل له ابديت مع الكونتكست فاريبل. تعالوا نران الاب. ادي التوتال، الكونتكست فاريبل فيه 1، لو ضفنا 2 عملنا التوتال 3 5. لو مثلا كتبنا 5 المفروض يبقى فيه 5 و3 8 اهو كده. عمل ابديت للكونتكست فاريبل. هشوفه منين الكونتكست فاريبل؟ هاجي هنا عند الفايل في الفاريبلز، هيظهر لي كل الفاريبلز اللي انا استخدمتها. دي الجلوبال بتاع الفيديو اللي فات، وده الكونتكست فاريبل اللي على مستوى السكرين، ومحدد لي نوع الكونتكست فاريبل او الداتا تايب بتاعه اللي هو نمبر و8. طيب تعالوا نضيف بطن كده. ازاي اعمل كلين للكونتكست فاريبل؟ بعمل له نفس اللي كنا بنعمله في الجلوبال فاريبل باستخدام البلانك فانكشن. هقول له الابديت الكونتكست، اسم الكونتكست فاريبل بتاعي، وبعدين الفانكشن اللي اسمها بلانك، واقفل الكيرلي. لو جينا رنينا الاب، لو نفتكر القيمه بتاعته كانت 8، لو عملنا كلين عمل لي كلين للفاليو اللي موجوده في الليبل اللي هو واخد الكونتكست فاريبل. لو جينا نتاكد برضو رحنا للفايل في الفاريبلز اصبح القيمه بتاعته نو فاليو. ازاي اخلي الكونتكست فاريبل عندي شير ريكورد؟ باستخدام الابديت كونتكست والكيرلي براكتس. اسم الكونتكست مثلا هديله الريكورد بتاعي user
مثلا هبة الاي دي 1 2 3، او طبعا هناخدها من الكنترولز اللي عندي في الفورمه. ازاي استخدم حاجه من اللي موجوده فيه؟ لو جيت هنا مثلا في الليبل وعايز اعرض اليوزر نيم، هقول له اسم الكونتكست بتاعي context 2 دوت اليوزر، هيظهر لي كل الكولمز اللي موجوده في الريكورد بتاعتي. تمام، رنيت ظهر لي الريكورد يوزر نيم. الكونتكست فاريبل بيختلف عن الجلوبال فاريبل في حاجه، ان في الجلوبال فاريبل ما اقدرش اعمل اكتر من جلوبال فاريبل في نفس الست، لازم بعمل سيميكولون وابدا ست فانكشن جديده للفاريبل التاني. في الكونتكست فاريبل العكس، بقدر اعمل او اكريت اكتر من كونتكست فاريبل في نفس الابديت كونتكست فانكشن. يعني مثلا هنزل بطن بس multiple context variable، اقدر اكريت اكتر من context variable عندي. هاجي هنا في الانسلكت بروبرتي وهقول له update context، وهبتدي اعمل الكيرلي براكتس بتاعتي، واول context context 1، واديله مثلا القيمة بتاعته اللي هي value 1. وبعدين لو عايز اعمل context variable تاني هقول له context 1 2 مثلا، وهديله القيمة بتاعته value 2، وهكذا عدد على حسب عدد الكونتكست فاريبل اللي انا عاوزها. طيب هاجي بقى استخدمه ازاي؟ مثلا في الفاريبل ده لو قلت مثلا context 1 هيظهر لي الكونتكست 1. لو جيت قلت الكونتكست 1 2 ظهر لي الكونتكست فاريبل على حسب الاسم بتاعه، كانه كونتكست فاريبل انا عامله له كرييت منفصل تماما. لو جيت رنيت مثلا الاب، تمام، اخد الفاليو. طيب هو هنا انا كانت الفاليو كانت الايه، لو جيت خليته مثلا 1، هو بيشوفه مجرد ما بغير هنا. لو لاحظنا بيتغير معايا تحت القيمة في الليبل دي. كده ازاي اعمل كرييت للكونتكست فاليبل، وازاي اخليه شير ريكورد، وازاي اعمل كلين باستخدام الفانكشن بلانك للكونتكست فاريبل، وازاي اكريت اكتر من كونتكست فاريبل في نفس الكونتكست ابديت فانكشن. طيب زي ما قلنا السكوب بتاع الكونتكست فاريبل عندي هو نفس الآية. لو انا عندي هنا السكرين 4 دي وعندي فيها ليبل، جيت حاولت اكتب اي اسم من الكونتكست فاريبل اللي عندي، مش هلاقيه، علشان هو على مستوى السكرين اللي هناك بس. لكن قلنا في استخدام تاني للكونتكست فاريبل، ان انا استخدمه كباسنج بارامتر من سكرين لسكرين تانية في الفانكشن نافيجيت. لو هنا في السكرين 3 وهو بينقل على السكرين 4 دي، هنقل له قيمة من السكرين اللي موجودة قدامي دي، وليكن مثلا القيمة اللي موجودة في التكست بوكس دي. هاجي هنا هقول له نافيجيت، اسم السكرين اللي هنافيجيت لها سكرين 4، الترانزيشن بتاعي نون او على حسب الترانزيشن اللي انت عاوزه، وبعدين الكونتكست بتاعي اللي هو الكونتكست فاريبل. هفتح الكيرلي بريسز وهقول له اسم الكونتكست فاريبل مثلا context variable 2، وهديله القيمة بتاعته. انا قلت هاخد اللي هي موجود في التكست input 2 دوت تكست كده. وهو بيعمل لي نافيجيت هيباص بارامتر اسمه context variable 2 للسكرين 4. لو جيت رنيت الاب عندي هنا مثلا هحط هنا اي قيمة 1 2 3 4 اهو. لو جيت عملت النافيجيت مفروض هنا اقدر اشوف البارامتر اللي مبعوت لي في النافيجيشن. طيب هستخدمه ازاي؟ هاجي هنا
على الليبل مثلا ده واقول له اسم الفاريبل اللي انا حطيته في النافيجيشن هنا اللي هو اسمه context variable 2. نفس فكرة عرض الكونتكست فاريبل، هاجي اقول له هنا اسمه الكونتكست فاريبل. لو شايفين هو الوحيد اللي ظاهر هنا لانه معمول له باس كبارامتر. لو جيت رنيت الاب انا عايز ينقل لي القيمه 1 2 3 4 دي موجوده في الكونتكست فاريبل تظهر لي هناك في الليبل. مجرد ما هعمل كده لقيت الكونتكست فاريبل بتاعي اللي عملت له باس كبارامتر من سكرين لسكرين، وده افضل استخدام للباسنج بارامترز هو الكونتكست فاريبل من خلال الفانكشن نافيجيت. وكده نكون خلصنا الكونتكست فاريبل ازاي استخدمه في نفس السكرين وازاي استخدمه ان انا اباس بارامتر لسكرين تانية. والفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم فيه عن الكوليكشنز.